ومعرفة بعلاقة تراجعية اللي هي U n زائد 1 تساوي 2 على 3. فيه فكرة جديدة هذا التمرين، زائد 3 n ناقص 1. السؤال الأول 1 ألف، قال لك برهن بالتراجع من أجل كل عدد طبيعي n أكبر أو تساوي من 3 فإن U n أكبر من الصفر. نعم، سؤال 1 ألف. هنا باش نديرو البرهان بالتراجع، حنايا واش مالفين نديرو؟ مالفين الحاجة الأولى اللي نكتبوها هنايا، أولا نديرو نضع خاصية P n، نضع خاصية P ل n. وشنو الخاصية P ل n؟ هي الخاصية اللي كنمدها لي في السؤال اللي هي U n أكبر من الصفر. دوك هنايا الفرق، الشرط الأول وشنو؟ الشرط الأول واش كان قال لي؟ أنا ندير دائما P ل n صحيحة من أجل أنا مالف ندير n تساوي الصفر، بصح في هذه الحالة لا. في هذه الحالة واش كان قال لي؟ كان قال لي n أكبر أو يساوي 3، معناتها الخاصية الأولى P ل n نقولوا صحيحة من أجل واش؟ من أجل n تساوي 3، ماشي من أجل n تساوي الصفر، d'accord؟ لأنه كان قال لي بينها لي à partir de 3، من n أكبر أو تساوي 3، معناتها نبداو من 3. باش نبداو من n تساوي 3 لازم يكون عندي bon U 0 عندي اللي هو ناقص 3. لازم نحسب U 1. U 1 شحال عندي؟ شحال U 1 يخرج لي؟ Alors هو 2، نصبر نحسبو، هو 2 على 3 في ناقص 3 زائد 3 ناقص 1 تساوي 0. و U 2 واش تساوي؟ تساوي 2 على 3 في 0 زائد 3 في 2 ناقص 1 تساوي 5. و U 3 واش تساوي لنا؟ تساوي لنا 2 على 3 في 5 زائد 3 في 3 ناقص 1 تساوي لنا شحال تساوي لنا؟ ناقص 3. وشنو اللي تساوي ناقص 3؟ هيا خدموا شوية شوية. U deux غلطنا، ماشي 5، U deux 0 0. ايه غلط انا، العكس ماشي العكس. يا ربي، U 1 هكا، U 1 U 2 U 3 هكا، voilà. صح. واش معناتها هنايا؟ معناتها رانا نلاحظوا بانه U 3 اللي هي 5 راهي أكبر أو تساوي من 3. نقول ومنه الشرط الأول للتراجع محقق. نروح للشرط الثاني تاع التراجع، وشنو؟ نفرض أن UN صحيحة ونبرهن أن UN زائد 1، باش نقولوا صحيحة نقولوا أكبر من 0، ونبرهن أن UN زائد 1 أكبر من 0. نقدروا قبل هذه نكتبوا جملة أخرى. واش نقولوا؟ نقولوا إذا كانت P ل N صحيحة فإن P ل N زائد 1 صحيحة كذلك. واش معناها؟ معناتها نبداو ب UN أكبر من واش؟ من 0، نضربوها في 2 على 3، donc تولي لي 2 على 3 UN أكبر من 0 toujours، ومن بعد نزيد لها donc تولي لي 2 على 3 زائد 3 n ناقص 1 أكبر من 3 n ناقص 1، و3 n ناقص 1 هذيك أصغر قيمة ليها وشنوها؟ أصغر قيمة ل 3 n ناقص 1 أننا نعوض ال n ب 3، معناتها تخرج لنا 8، و8 راهي أكبر من الصفر، معناتها تولي لي u n زائد 1 أكبر من الصفر. ومنه الشرط الثاني للتراجع محقق. حسب البرهان بالتراجع فإن UN أكبر من الصفر. قال لك الشيخ علاش درنا أكبر من الصفر ما درناش أكبر من 3؟ parce que هو في التمرين إلا تلاحظي كان قال لي بالليك السؤال اللي كان طرحه لي، parce que نتوما ما تقراوش الأسئلة، السؤال اللي كان طرحه لي قال لي برهن بالتراجع من أجل كل عدد طبيعي n أكبر أو يساوي 3. ما قاليش برهن من اجل n اكبر من الصفر وسكت. لو كان هكاك انا دائما في البرهان التراجع نستعملوا الحد الاول اللي مدهولي هو الحد الاول اللي مدهولي قال لي n تساوي 3، ما قاليش n تساوي صفر. السؤال 2 ولا 1 با، هذا السؤال أيضا فيه فكرة. هذه الفكرة واش راهي رايحة تقول لكم؟ قال لك برهن، قال لك استنتج، هنا ما قال لكش برهن، قال لك استنتج أنه من أجل كل عدد طبيعي n أكبر أو تساوي من 4 فإن u n أكبر من 3 n ناقص 4. donc حنايا هنايا هذه كيفاش رانا رايحين نديروا الاستنتاج تاعها. لازم واش نبينوا؟ لازم نبينوا أنه u n يكون أكبر من 3 n ناقص 4، علما أنه n يكون أكبر من 4 أو تساوي. حنايا u n كيفاش نديرو؟ نروحو نسيو نخرجو u n، parce que حنا دائما كيكون عندنا علاقة تراجعيه ما نروحوش نشوفو u n، quoique نقدروا نخرجوها ونعرفوا قيمتها شحال تساوي. انا مادام عندي u n زائد 1 تساوي 2 على 3 u n زائد 3 n ناقص 1. لو كان نكتب له، لو كان هنايا في بلاصة n نحطو n ناقص 1، واش تولي لي؟ ركزوا في بلاصة u n نحط n ناقص 1، معناتها تولي لي u لي n ناقص 1 زائد 1 تساوي 2 على 3 u n ناقص 1 زائد 3 n ناقص 1 زائد ناقص 1. يعني أنا واش درت؟ وين كانت عندي n هنايا، وين كانت عندي n حطيت في بلاصتها n ناقص 1، معناها هنا كانت عندي n حطيت n ناقص 1، هنا كانت عندي n حطيت n ناقص 1، وهنا كانت عندي n حطيت n ناقص 1. علاش؟ باش هذا الجزء يولي يخرج لي u n. واش رانا نلاحظوا؟ باللي تولي لي u n تساوي 2 على 3 u n ناقص 1 زائد 3 n ناقص 3 ناقص 1. واش تولي تساوي لي u n؟ تساوي 2 على 3 u n ناقص 1 زائد 3 n ناقص 4. استنتجت أولا هذه العبارة تاع u n واش تساوي. من مور ما استنتجتها وين خديجة؟ وين نكتبوا أكبر من صفر مش أكبر من 3؟ وين؟ وين ما كتبتش u؟ هنايا non، هنا نسيت u n برك. هاي ليك u n نسيت برك ما كتبتهاش. خلاص هذه مفهومة، نجوز. وشنو خديجة؟ ما فهمتش، تهضري على هذه ولا وشنو؟ علمناك تهضري. هذه من هذه في التمرين. هو قال لي أنا أكبر من 3، ماشي أنا اللي قلت. معناها هنايا نبدا ندير عملية البناء تاع u n normal. أنا على بالي بلي u n ناقص 1 أكبر من الصفر. يعني u n أكبر من الصفر مهما يكن، u n، u 1، u مليار، كاع راهم رايحين يكونوا أكبر من الصفر. نضربها في 2 على 3، معناتها تولي لي 2 على 3 u n ناقص 1 تولي اكبر toujours من الصفر، نزيد لها 3 n ناقص 4، donc تولي لي 2 على 3 u n ناقص 1 زائد 3 n ناقص 4 اكبر من 3 n ناقص 4. هذه اللي راهي عندي هنا رانا رايحين نلاحظوا بلي هي u n تولي لي اكبر من 3 n ناقص 4، وهي هذيك الحاجة اصلا اللي كان هو يحوس لي عليها. قلنا 3. et bien sûr نكتبو هنا u 3 اكبر من 3 parce que هو قال لي لازم n يكون اكبر من 3. ولا غير بدك تهضري؟ non، ايه هنايا، ايه صح 3 اكبر من الصفر. انا حسبت لك تقولي لي ما فهمتكش، حسبت لك تقولي لي وعلاش وصلنا ل 3 ما درنالوش directement u صفر. هذه صح، هنايا اكبر من الصفر. وش ما فهمتيش رحاب؟ Merci beaucoup، هذا السؤال مليح. قالت لك بصح استاذ هاي u صفر اقل من الصفر. C'est vrai، c'est vrai، هنايا رانا نشوفوا بلي u صفر و u واحد راهم اقل من الصفر، بصح انت ردي بالك هنا واش كان قال لك. وين راهي؟ وين راهي؟ كان قال لك من اجل n اكبر من 4، d'accord، وحنا كنا بينا باللي راهي اكبر من الصفر دائما من اجل واش؟ ماشي من اجل اي n، ولكن فقط من اجل n اكبر من 3. معناها لو كان يكون عندي n اصغر منهم اللي هو n مثلا 2 ولا n تساوي 1 ولا n تساوي 0، يعني u 0 u 1، ما تكونش محققة هذه العلاقة. mais وقتاش تكون محققة؟ اذا كان n اكبر من او تساوي من 3. وانا لتحت هنا علاش قلت لكم u ل n ناقص 1 اكبر من الصفر؟ لانه n اكبر او تساوي من 4، يعني automatiquement اكبر او تساوي من 3، d'accord. على بها اي u n اللي تكون مور 3، يعني n تاعها يكون après le 3، دائما راهي رايحة تكون موجبه، ماشي من اجل اي n، من اجل n هاي اللي كان كاتبها من اجل n اللي يكون اكبر او تساوي من 4. هنايا ما درنا، هنا ما درنا والو. هنايا انا حبيت نخرج u n واش تساوي. باش نخرج u n واش تساوي لازم هذه n نعوضها ب n ناقص 1، باش هذه ناقص 1 تروح لي مع زائد 1. هنا خرجت u n بهذه الطريقة ولات لي هذه. انا واش درت هنا؟ درت عملية بناء انطلاقا من u n ناقص 1. على بالي بلي u n ناقص 1 اكبر من الصفر دائما، لانه n اكبر او تساوي من واش مريقلت. Oui، نسيتها. دائما ننسى السؤال هذا، على بالكم انتم تم في الباك دوك تنساوها، parce que انتم قلقتوني رحتوا تكتبوا لي في l'écran. قال لك ثم استنتج la limite كيما درنا la dernière fois في ال sujet اللي راكم شافيين. واش نقولوا؟ نقولوا باللي بما ان u n اكبر من 3 n ناقص 4 فإن واش؟ بما ان u n، نعاودو نكتبو تاع السؤال اللي كنا بيناه من قبل، فإن واش؟ قولوا لي. Donc انا واش عندي؟ عندي مبرهنة الحصر. Donc واش نقولوا؟ نقولوا بما ان u n راهي اكبر من 3 n ناقص 4 و limite 3 n ناقص 4 لما n يؤول الى الزائد ما لا نهاية تساوي لنا زائد ما لا نهاية. ومن بعد نكتبوا له فانه نقدروا نزيدوا هنا حسب مبرهنة. الحصر، فإن limite Un نفسها لما n يؤول زائد ما لا نهاية تساوي زائد ما لا نهاية. هذا ما كان مبرهنة الحصر، معناتها النهاية تاع هذه هي نفسها النهاية تاع هذه، d'accord. donc انا عندي هنايا 3 n ناقص 4، كي ندير لها النهاية هي نهاية اكبر حد اللي هو 3 n، هذا في زائد ما لا نهاية تساوي زائد ما لا نهاية، معناتها النهاية تاع هذه هي زائد ما لا نهاية. نكملوا الواش برهان انها هندسيه، voilà. معناتها واش راهي رايحة تمد لنا هنايا كي نجمعوا هذوما الزوج؟ donc 3 ناقص 9 هي ناقص 6 n، وهادو كي نجمعوهم كامل مع بعضاهم اللي هما ناقص 1 ناقص 9 ناقص 10، كي نزيدوا لها 30 تولي لنا زائد 20. واش رانا رايحين نديرو هنايا كخطوه ثانيه؟ نجبدوا 2 على 3 عامل مشترك. هنا واش راح يقعد لي؟ حيقعد لي Un ناقص 6 n. ديروا في بالكم دائما كي تجبدوا 2 على 3 عامل مشترك، معناتها en vrai راكم تضربوا في 3 على 2، باش ما تتخلط لكمش، surtout هنايا في الكسور. زائد 20 نضربوها في واش؟ نضربوها في 3 على 2. هذه 3 على 2 علاش راني نضرب فيها؟ باش ما تتخلطليش. هاي ليك نكتبها لكم، كي نخرجوا A على B عامل مشترك نضربوا واش كاين داخل القوس في B على A اللي هو المقلوب. هذه الطريقة باش ما تتلف لكمش. معناتها واش تولي تساوي لي هنا؟ تساوي لي 2 على 3. هنا عندي Un ناقص، كي ندير 6 في 3 راهي رايحة تمد لي 18، 18 كي نقسمها على زوج راهي رايحة تمد لي 9، donc ناقص 9 n. كيف كيف 20 كي راني رايح نضربها في 3 راهي رايحة تمد لي 60، 60 كي راني رايح نقسمها على زوج راهي رايحة تمد لي 30. معناتها هنايا واش نكتب؟ نكتب زائد 30. وشنو هالحاجه اللي رانا نلاحظوها دوكا هنايا؟ بانه Un زائد Vn، عفوا، بانه Vn زائد واحد واش راهي تساوي لنا؟ تساوي لنا 2 على 3 Un، Vn، pardon، Vn. مباشرة هنايا نستنتج أن V ل n متتالية هندسية أساسها Q تساوي 2 على 3. C'est bon. Bon، كاين اللي يحب يستعمل طريقه ماشي طريقه واحدة اخرى، كاين اللي يحب يدير V ل n زائد واحد ويقسمها على Vn، لازم تخرج له 2 على 3 اللي هو le Q. كاين اللي يحب يخدم بهذه الطريقة يخدم بها، mais des fois ما تخرجكمش. انا ماذا بيا نخدم دائما بالطريقة الكلاسيكية هذه parce que معظم الحالات تخرجني و normal. المهم كل واحد يخدم بالطريقة اللي تساعد. يطلب تعيين حدها الاول. حدها الاول شنو هو؟ V zéro. معناها V zéro في هذه الحالة واش تساوي لنا؟ تساوي لنا U zéro ناقص 9 في zéro زائد 30. معناها V zéro تساوي U صفر اللي هو ناقص 3، ناقص 9 في zéro روح لهذه مباشرة بالصفر، زائد 30. معناها V zéro واش تساوي لي؟ تساوي لي 27. OK، 27 هذه نديرو لها هكايا. السؤال 2 ب. C'est bon، y a rien في les commentaires، معناتها فهمتو. السؤال 2 بقى لك عبر عن بدلالة n عن Vn. Toujours على بالكم بلي V ل n تكتب على الشكل V P في Q اس n ناقص P. كي يكون P تساوي zéro تولي Vn تكتب على الشكل V zéro مضروبة في Q اس n. معناها Vn راهي رايحة تساوي لنا V zéro كنا حسبناها داوي اللي هو 27 في Q هذا وين كنا بينا عليه اللي هو 2 على 3 اس n، وخلاص رانا كتبنا V ل n بالشكل تاعها اللي هو بدلالة n. بعدها قال لك بين، اللي هو السؤال 2 جيم، قال لك بين أنه من أجل كل عدد طبيعي n، U ل n تساوي تا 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 تا. هذه كيما موالفين نخدموها toujours. أنا U ل n عندي واش عفوا، أنا V ل n عندي واش تساوي لي؟ V n قال لي تساوي، هذه شوفوا شحال سهلة، قال لي تساوي U n ناقص 9 n زائد 30. دوكا انا من هذا نخرج U n، كيفاش ندير؟ معناتها U n واش تساوي؟ تساوي V n زائد 9 n ناقص 30. اوكي، دوكا V n نروح نعوضها بما يساويها. معناها U n تساوي لي V n، هاي اللي فوق شويه، اللي هي 27 مضروبه في 2 على 3 الكل اس n زائد 9 n ناقص 30. ودائما نروح نشوف وين راني حاب نوصل لنا. هو واش دار؟ خرج لي 9 كعامل مشترك. انا واش ندير؟ خرج 9 عامل مشترك، معناتها كي نخرج 9 هنايا على برا واش حيقعد لي لداخل؟ حيقعد لي هنايا، نهبطها شويه باش ما تخلطلكمش. كي نخرج 9 عامل مشترك واش يقعد لي هنا؟ يقعد لي 3 في 2 على 3 أس n زائد n ناقص علاش خرجت لي هكا هنايا؟ مش كاين غلطة؟ وين راهي؟ كيفاش نكملو؟ U n واش تساوي؟ انا شفتها 3 تحت 9، هنايا واش قعد لي؟ 3 في 2 على 3 أس n زائد n. قعدت لي هذه برك me dérange un peu. هي في الحقيقة هذه نقدروا نكتبوها على شكل 10 على 9 fois على 3 fois 3 fois 3، نختزلوا 3 مع 3 تولي لي ناقص 10 على 3. وهذا ما كان كنا لقينا، واش لقينا؟ U n. موراها قال لك ثم احسب la limite تاع U n. كيفاش نحسبوا la limite تاع U n؟ donc limite U n لما n يؤول الى الزائد ما لا نهايه تساوي la limite تاع 9 في 3 أس 2 على 3 أس n زائد n ناقص 10 على 3. صح، النهاية هذه راهي رايحة تروح لي بالصفر. هذه وعلاش تروح لي بالصفر؟ لأنه 2 على 3 راهو محصور ما بين ناقص 1 والواحد، وهذه راهي رايحة تمد لي زائد ما لا نهاية. donc زائد ما لا نهاية كي نقص لها عدد تبقى لي زائد ما لا نهاية، كي نضربها في 9 تبقى لي زائد ما لا نهاية. donc النهاية تاعي النهائية راهي رايحة تمد لي زائد ما لا نهاية، وهي حتما ولا بد تمد لي زائد ما لا نهاية. علاش؟ لأنه كنت من قبل، ركزوا، كنت من قبل لقيتها تساوي زائد ما لا نهاية هنايا هاي ليك. parce que كاين بزاف les élèves ما على باليش كيفاه يديروا داخل راسهم، هي نفس النهاية، مرة يكتبوها لي حاجة، مرة يكتبوها لي حاجة، زعما مرة يكتبوها لي 2، مرة يكتبوها لي 1، وحنا رانا في نفس التمرين. donc إذا لقيت النهاية الأولى زائد ما لا نهاية، ال deuxième لازم تلقاها زائد ما لا نهاية. إذا لقيتهم مختلفين معناتها راك غلط في وحدة فيهم، إما راك غلط في الأولى، إما راك غلط في الثانية. راني ما نسيتش السؤال تاع la limite، لا باس. 3 3 قال لك احسب بدلالة n مجموع S n. اوكي، S n هذا واش يساوي لنا؟ يساوي لنا U 0 زائد U 1 زائد حتى ال U n. وانا عندي من قبل U n واش تساوي لنا؟ كنا لقيناها من قبل تساوي واش؟ تساوي V n زائد 9 n زائد 30. معناتها S n هذا واش تساوي لنا؟ تساوي لنا V 0 زائد 9 في 0 زائد 30 زائد V 1 زائد 9 في 1 زائد 30 زائد تاك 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 زائد V n زائد 9 n زائد 30. واش رانا نلاحظوا هنايا؟ رانا نلاحظوا باللي عندك شغل ثلاث مجاميع مختلفة لازم نستفهم مع بعضهم. يعني هذا عندي V 0 زائد V 1 حتى زائد V n، نحطو وحده، معناتها واش اللي يساوي؟ S n هو V 0 زائد V 1 زائد حتى ال V n، صح؟ عندي حاجة واحدة أخرى راني نلاحظ فيها، عندي 9 في 0 زائد 9 في 1 زائد 9 في n، يعني عندي هكا زائد 9 في 0 زائد 9 في 1 زائد 9 في n. هنا ماني ندير والو، راني نستف فيهم برك، زائد هذا زائد 30 زائد 30 زائد 30، يعني زائد 30 زائد 30 زائد 30. OK، donc الأصفر هو هذا، هاو التشيني هذاك هو هذا، والأزرق هما هذوما. المجموع اللي كان عندي رتبته بحيث أنه يخرج لي ثلاثة مجاميع. سهلة هذه. معناها واش رانا رايحين نديرو هنا؟ S n واش تساوي؟ هذا عبارة عن واش؟ هذا مجموع V n. انا نعرف ندير مجموع تاع متتالية هندسية. واش يقول لي؟ مجموع تاع متتالية هندسية، نديرو الحد الاول اللي هو 27 مضروب في 1 ناقص 2 على 3 أس عدد الحدود اللي هو n زائد 1 على 1. حبس ستيلو. قطر الندى قالت لك ناقص، oui، ايه صح، هنا ناقص 30، قلت لكم زائد، هنا ناقص 30. وش بيه ستيلو هذا؟ لا حبس. صح، هنا ناقص، parce que في عندي ناقص، معناتها هنا ناقص، parce que هنا عندي ناقص. راح. هاي زائد، نخرجوا 9 عامل مشترك هنايا ويولي لي مجموع واش؟ مجموع متتالية حسابية. مجموع متتالية حسابية شنو هو؟ عدد الحدود اللي هو n ناقص 0 زائد 1، يعني n زائد 1 على 2 مضروب في الحد الأول زائد الحد الأخير. d'accord. وهذه اللي راهي عندي هنايا هي عبارة عن واش؟ هي عبارة متتالية ثابتة، متتالية ثابتة. واش تساوي؟ تساوي 30 شحال من مرة؟ عدد الحدود مرة، يعني n زائد 1 مرة. كيفاش نقدروا هذا نسقموه شوية شوية؟ يولي لي S لي n تساوي هذه، نقدروا هذه هنا نقدروا نحسبوها ونقلبوها. donc 1 ناقص 2 على 3 هي في الحقيقة 1 على 3. donc هذيك 27 automatiquement راهي راح تضرب في 3، معناتها يولي عندي 81 في 1 ناقص 2 على 3 أس n زائد 1 زائد، نقدروا نخرجوا n زائد 1 عامل مشترك، زائد n زائد 1. واش قعد لي هنايا؟ قعد لي 9 على 2 n ناقص 30. ما كاش واش نزيد نختزل هنايا، c'est bon. قال لك أستاذ ما نديروش 9 n زائد 30 متتالية حسابية. إيه، تقدر دير 9 n زائد 30 متتالية حسابية، ماشي مشكل، عادي. برك انا سيت نبسطها لكم maximum اننا نقسموها كيما مالفين نخدمو، mais عادي نقدروا نديروها. RP. الو، هذا ما كان، خلص التمرين. أستاذ، كيفاش عرفت بلي حسابية؟ أي متتالية تكتب على الشكل Vn ولا U، معليش، أي متتالية تكتب على الشكل UN تساوي U0 زائد NR هي متتالية حسابية. donc يكون عندي 0، 1، 2، 3، 4، هي متتالية واش؟ حسابية، لأنها راهي تكتب على الشكل واش؟ على الشكل U0 تساوي لي 1، 0 عفوا، هي هو اللي بدات به، والاساس R راهو يساوي لي 1 لانه هو عبارة عن الخطوة تاعي، d'accord. الحد الاول هذا هو، والخطوه هي الاساس. قال لك ما فهمتش، ما استفدتش، ما درت والو. اعتبرت هذه متتالية هندسية، تعرفي ديري المجموع تاعها. هاوليك المجموع تاعها، c'est bon. الحد الاول في 1 ناقص q أس عدد الحدود على 1 ناقص q، OK. هذه شنوها؟ قلنا 9 خرجناها على برا، هاي اللي خرجنا 9 على برا، قعدت لي داخل وشنو؟ قعدت لي عبارة متتالية حسابية، قلنا حدها الأول هو 0 وأساسها هو 1، واش معناتها؟ عدد الحدود هو n زائد 1 على 2 مضروب فيه الحد الأول 0 ما عندي ما ندير به، زائد الحد الآخر اللي هو n، وهذه عبارة عن واش؟ عن متتالية ثابتة. متتالية ثابتة واش نديرو؟ نديرو هذاك العدد الثابت نضربوه في كم من مرة، يعني n زائد 1 مرة، اللي هو شحال من مرة هي تتعاود لي هذه 30. هذا ما كان. ومن بعد هذه وحدت الكسور وطلعتها لهنايا، وهنا جبت n زائد 1 عامل مشترك.